في 250 مليون راجل في الوطن العربي بيسألوا ازاي خبيت 7 سنين؟ عملتها ازاي دي يا أوسة؟ هو بصي، هو مش خبيت 7 سنين. هو الموضوع طبعا اكيد في ناس كتيرة قوي ممكن تكون بتعمل كده او حاصل كده. ليه يعني بحط نفسي في مكانهم، او هم اساسا بيحصل كده. وده طبعا اكيد الرجاله عارفه كده كويس، ان هم بيخافوا على مشاعر الست وبيحافظوا على البيت. طبعا، وبيحافظوا على البيت. فصعب ان حد يفكر ويجي زي ما الناس بتقول ان ليه ما تروح قول لمراتك ان انا هتجوز عليك. مين هيعمل كده يعني؟ ومين ست هتقبل كده؟ فاكيد ان هو ما بيعملش كده مش خوفا من الشخص، ولكن هو حرصا على بيت واسره وعيله، وان هو مش عاوز يبقى فيه تصادم، ومش عاوز يبقى فيه خلافات وانفصال. فاكيد عشان يحافظ بيعمل كده. الموضوع مش موضوع الكسر، لان دايما خلي بالك ياسمين ان القصه دي اما الواحد بيبقى مصاحب او عامل حاجه وهو مرتبط في نفس الوقت، بيحصل بقى ان حد يشوف وحد يروح يبلغ، فبتبقى الدنيا سهله قوي. اما يبقى حد بقى عامل حاجه يعني بشكل رسمي وشرعي ما بتبقاش سهله. ما هو برضه ممكن حد يشوفك، ما هي ساعات ربنا بيستر بقى علشان بيبقى ده حاجه يعني معموله كويسه. 7 سنين كاملين. ما هو بقى ده حاجه بتاعت لا ربنا. ما هو انا لازم افهم. ما بص، مش هتهرب من الاجابه لانه ده مطلب شعبي. ازاي ال7 سنين دول؟ يعني انا عايزه افهم مثلا، ما كنتش بتبات بره البيت؟ لا، في موضوع البيات يعني كان قليل جدا جدا، لان خلي بالك شغلتنا اساسا كمان صعبه جدا. موضوع معسكرات كتير، سفر بره القاهره، سفر بره مصر. انا مرنت بره واشتغلت حتى بعد ما بطلت في الاسماعيليه وفي المحله، فحتى المحافظات كانت خارج القاهره. فالشغلانه نفسها اساسا مش بتاعت حد مستريح، لا كمان مش مستريح ان هو زي الرجاله يعني يتلكك بقى انا رايح سفريه، انا رايح حاجه. انا كده اساسا رايح سفريه، عندي مشكله. كنت بتقول انا مسافر، لا انا كده كنت اساسا بسافر معسكرات. في الايام اللي بتباتها بره البيت كنت بتقول انا في المعسكر. لا، الحته دي كانت قليله قوي، والحته دي كمان اساسا ما كانتش كتير، فما كانتش يعني بتسبب مشاكل ولا حاجه. كنتوش بتخرجوا مع بعض؟ لا، ما يعني تقابلوا في البيت بس قليل قوي يعني، ومع يعني مجموعه كده محدده صغيره جدا يعني من الصحاب. هو بس انت شخصيه عامه يا كابتن، لو اتشفت في اي مكان هتتعرف. ما هو ما كانش فيه يعني الاماكن الكبيره، وكنا دايما بنبقى مجموعه مع بعض. توفيق من ربنا، ده ستر من ربنا ولا انت قلبك ميت؟ لا والله، هو ستر من ربنا، مع ان الواحد لما بيعمل حاجه حاسس ان هو مش غلط ومش حرام، وده الشرع والدين والطبيعه. الحاجه الوحيده اللي انت اساسا بتبقي شايله همها، او ان انت قلقانه تحصل او يحصل مشاكل، ان يحصل تصادم مع الزوجه الاولى وتأذيها. انت بتقولي ما كنتش عايز اذي مشاعرها. طيب ايه اللي حصل؟ انت المفروض ان انت مبسوط، بتقولي مبسوط، ده حقي، انا خبيت بس عشان خاطر ما اجرحش مشاعرها، وقعدتوا 7 سنين يعني عشره. ايه اللي حصل؟ هو اساسا يعني خلي بالك ان دايما البيوت زي ما بيقولوا البيوت اسرار، ودايما بيبقى فيه خلافات ووجهات نظر، وده طبيعي. واكتر ناس اساسا ياسمين بيبقى عارفين الموضوع ده، ومش دايما بيبقى خارج للناس او الجماهير، او موضوع حتى لو هو مش شخصيه عامه يعني. دايما اللي بين الراجل والست ده موضوع يعني. بس